باسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. مجد الله. بدنا نرد التواضع لبيوتنا يا أخوة، التواضع تترجع الأرض الخصبة، تيرجع السلام لوطننا لبنان. للأسف زعمائنا وشعبنا قال منتظر السلام ليجي بالطيارة، وناطرينه وناطرين ومستعدين. فلذلك يا شعب لبنان، يا أولاد لبنان، يا أولاد الدنيا كلها سوا، افهموا: من أخذ بالسيف بالسيف يؤخذ. الله واضح قالنا بالكيل اللي بتكيلوا فيه لبعضكم رح يكال لإلكم فيه وعأزود. مثل ما بتحبوا الناس تعملكم عاملوا الناس. هودي كلام الله. فلذلك بدنا نتعود يا أخوتي نتخلى عن لغة الحرب.